السلام عليكم ورحمة الله، نتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في هذا نوفيل فيديو اللي نشوف فيها التصحيح ديال التمرين اللي ديجا حطينا على لي فيغور دو ستيل. عندنا هنا ان انسومبل دو فراز، هاد لي فراز هادو تخداو بيان سور من لي زافر، 3 زافر اللي عندكم في لو بروغرام. هنا كنهضر على لو بروغرام ديالنا باك ليبر. الوغ هنا نشوفوا في كل فراز من هادو ولا كل انونسي نشوفوا شنو هي لا فيغور دو ستيل اللي تستعملات فيها. غندوو لا بروميير فراز: لا مودرنيتي est une couche de peinture qui craque vite. العصر ولا الحداثة هي واحد الطبقة من الصباغة اللي كتزول دغيا ولا كتحيد دغيا. الوغ هنايا شنو درنا؟ تو سامبلومون حاولنا نشبهوا الحداثة ولا الحياة العصرية، شبهناها بواحد الطبقة ديال الصباغة اللي كتمشي دغيا. الوغ هنا شنو درنا؟ شبهنا شي بشي، ولكن كيف قلنا سون اوتي دو كومباريزون. الوغ سون كومباراتيف. هنا كنهضروا بيان سور على ميتافور. En dessous la phrase qui suit, vous seriez une belle proie pour le diable. غتكوني فريسة زوينة للشيطان. هنا نفس الشيء، شبهنا داك المخاطب هنايا بواحد الفريسة زوينة للشيطان. الوغ هنايا شنو كنديرو؟ عاوتاني نفس الشيء، تشبيه ولكن بدون أداة. هنا كنهضرو سي على une métaphore. En dessous la phrase qui suit, Candide qui tremblait comme un philosophe se cacha du mieux. Alors هنا عندنا bien sûr كانديد اللي كنشبهوه في الوقيته فاش كان تيترعد وخايف، شبهناه اللي كان تيترعد بحال شي فيلسوف وكان تيتخبى bien sûr. alors هنايا عندنا كوم هو لوتي دو كومباريزون اللي يمكن لنا نديرو تشبيه ما بين كانديد و لو فيلوزوف. alors هنايا bien sûr كنهضروا على une comparaison. comparaison. En dessous de la phrase رابعة: la vallée vivait au rythme des saisons du labeur des hommes. alors la vallée كانت تعيش على ايقاع ديال اش؟ ديال المواسم ديال الكد والتعب ديال الرجال. واخا هنايا كاينه واحد الحاجه، هنايا لا فالي ماشي انسان اللي كنعطيوها هنايا لو فيرب فيفر اللي هي اون كاليتي نقولوا ايمان. فهنا علاش كنهضروا هنا على une personnification. La personnification فكركم فيها بالزربه، هي ملي كنعطيو une qualité ولا un trait humain كنعطيوه une chose، يعني un objet او لا un animal، تسمى هذه une personnification. La phrase qui suit: un bandit d'autrefois، يعني واحد القاطع طريق ولا شي حاجه بحال هكا ديال شحال هذا اي بليز اونورابل، هو احسن، يعني هو اشرف من لا كرابول دو نو جور، يعني من المرتزقه ديال هاد الايام ولا شي حاجه بحال هكا. وبالتالي هنا درنا مقارنه بين ان باندي دوطخفوا ومن لا كرابول ديال هاد لي جور. سي بون. وهنا عندنا بلوس وواحد لادجيكتيف عاد كو. هنا بيان سور كنهضروا على اون كومباريزون. En dessous de la phrase qui suit, Cunégonde se jeta à ses pieds et les baigna de larmes. Candide طاحت له على قدامه ولا على رجليه ومراتهم اولا وماتهم بدموعها. هنا بيان سور ما يمكنش تعوم قدام ديال هذا السيد هذا بالدموع، وبالتالي هنا علاش داوين على ايبربول، une exagération tout simplement. هنايا بالغنا بزاف. En dessous de la phrase qui suit, alors sa figure fraîche comme une première gelée d'automne. alors هنا لا فيغور ولا الهيئه ديالها اللي هي ناديه ولا بارده بحال هذاك الصقيع ديال الخريف. alors شبهنا شي عاوتاني بشي ما اداه ديال تشبيه. alors هنا ندوي تو سامبلومون على كومباريزون. كيف تشوفوا هنا لا كومباريزون لا ميتافور كتجي بزاف. En dessous directement la phrase qui suit, le paysan du sud devait labourer. هاد الفلاح ديال الجنوب خاصو يحرث، يزرع، سمي، سوي يعني غادي يعرق، يعني يخرج له من العرق، مواسوني يعني يحصد، اباتر لورج يعني غادي يدرس اولا غادي يدرس هذوك الحبوب. وبالتالي هنايا عندنا مجموعه من الحوايج اللي غيديرهم هذا البيزون هذا: لابوغي، سومي، سوي، مواسوني، اباتر. الوغ هنايا هاد الافعال هادو كلهم راه محطوطينش غير هكا، كاين ترتيب بيان سور، حيت الحرث، الزراعه،
هذا الواحد كيعرق موراه كاين الحصاد والدرس. يعني راه هادو محطوطين بيان سور بواحد الترتيب معين. هنا ماشي انيميراسيون ولكن غراداسيون. هنا نهضروا على اون غراداسيون. لا غراداسيون تدرج كيف ما كتسميوها. Une gradation. En dessous de la phrase l'avant-dernière, alors elles ont toutes les deux des cœurs de roche. بجوج بهم هاد جوج بنات ما عرفتش علاش كندوينها ولا لا. على اي هادو جوج بنات ديال لو بير غوريو. هنا كنقولوا بلي عندهم بجوج بهم قلوب من الصخر اولا من الحجر. هنايا شبهنا القلوب ديالهم بالحجر. هنا سي اوسي اون ميتافور حيت كاين تشبيه ولكن بدون اداه. الوغ ميتافور. En dessous de la dernière phrase, c'est la rage de soutenir que tout est bien quand on est mal. هنا بحال كنقولوا هذا الغضب اللي كيدعم بلي كلشي غادي مزيان tout est bien quand on est mal. فاش كنكونوا حنايا فاش حنا ما كنكونوش مزيانين. الوغ هنا tout est bien et on est mal. هما deux idées اللي هما normalement opposées, contradictoires dans une même phrase, dans un même énoncé. هنا كنهضروا tout simplement على antithèse. C'est bon. كون كان لو مال او بيان ملاصقين، يعني كون كان جوج كلمات ملاصقين غادي نسميو اوكسيمور، ولكن هنا في الحاله عندنا بيان سور انتيتاز. التصحيح ديالنا كيسالي هنا. نتمنى انه يكون واضح ومفيد لكم. كنتمنى لكم التوفيق.